تكونوا بخير ومرحبا بكم معايا في فيديو جديده. الوغ اليوم انا حنبارطاجي معكم ان شاء الله ان غاتو دانيفرسير سو فورم دان لاير كيك. انا حنديروه على شكل لاير كيك. حنعطيكم مقادير تاع لا جينواز، مقادير مضبوطه، مكونات بسيطه ولا بريباراسيون بزاف سهله. باذن الله رايحه تنجح لكم لا جينواز ديالكم. هاد لو غاتو ديالي راني حنفوغيه لداخل اون غاناش او شوكولا مونتي. نوريكم ميم تانيك لو مونتاج تاع لو غاتو تاعي كيفاش نطلعو، ونوريكم ان شاء الله تانيك لو ليساج كيفاش نخدموه. وبالنسبه لا ديكوراسيون راني حندير تيم اونفون، يعني ديكوراسيون تاع اطفال. تبعوا معنا المقادير كيما راكم تشوفوا معايا هنايا. لا بروميير دي شوز، عندي هنايا هاد لو مول ديالي اللي القطر ديالو 16 سنتيمتر، دهنتو بشويه زبده، سو بودريت عليه لا فارين. ابري هذيك الفارينه الزايده حبطتها له كامل. وهنايا عندي بابي كويسون قطعته على قيس لو مول ديالي ونحطوه في لو فون باش لا جينواز ديالنا ما تلصقناش. هنايا كيما راكم تشوفوا معايا عندي 6 حبيبات ولاد الدجاج، طومبيراتور امبيونت، لازم يكونوا بحراره الغرفه باش لا جينواز تاعكم تنجح لكم وتطلع لكم. الولاد الدجاج تاعكم ما لازمش يكونوا باردين، لازم يكونوا دافيين. هذه قاعده من القواعد باش لا جينواز تاعكم تنجح لكم وتطلع لكم. هنايا عندي 180 غرام تاع السكر كيما راكم تشوفوا معايا. ما حبيتش نستعمل بزاف باسكو لو غاتو تاعنا مانيش حابه يجيني بزاف حلو، ديجا راح نستعملوا فيه لا غاناش ولي كريم. هنايا عندي 180 غرام تاع الفارينه، وهنايا عندي 20 غرام تاع الكاكاو، وهنايا عندي ساشي تاع خميره الحلوه لا ليفور. فوالا. بالنسبه لافارين هي نورمالمون ندير 200 غرام، بصح انايا استعملت 180 غرام وهذيك 20 غرام عوضتها بالكاكاو. لا جينواز تاعي انا حنديرها غو شوكولا. وبالنسبه اللي حبت دير لا جينواز تاعها غو فاني تستغنى بيان سور على الكاكاو. وهنايا دير 200 غرام في عود ما دير 180 غرام تاع لا فارين، دير 200 غرام تاع لا فارين. بسم الله نبداو لا بريباراسيون تاعنا تاع لا جينواز. كيما راكم تشوفوا معايا هنايا انا اليوم راح نستعمل لو بيتران. حطيت هذوك 6 حبيبات ولاد الدجاج، نضيف عليهم هذيك 180 غرام تاع السكر، نزيد عليهم هنايا قريصه تاع الملح باش لا جينواز ديالنا ما طيبناش مسوسه وسلطه. ونبداو نطلعوا هاد لا جينواز ديالنا حتى يبيض لنا هاد الخليط ويدوبلا لو فوليوم ديالنا. بسم الله نبداو توجور بلا بروميير فيتاس، كي تبدا تطلع نزيدو لها لا فيتاس. بعد ما هنايا طلع لي بيان الخليط ديالي تاع الولاد الدجاج والسكر وبياض كيما راكم تشوفوا، فوالا، ولو فوليوم تاعهم زاد طلع لي على شكل رغوه. نجي هنايا نضيف باقي المكونات. اول حاجه نسبقوا بلا فارين، توجور نغربلوها كيما نقول لكم، نديروها اون دو فوا، فوالا. وكي تغربلو توجور طلعوا يدكم باش لا جينواز ديالكم باردون تجي مهويه والنتيجه تاعها تجينا مليحه. ونبداو نخلطوا بلا سباتول بالشكل المعتاد، توجور شكل دائري من التحت للفوق باش ما نكسروش لاباري ديالنا، فوالا. وبالنسبه للاخوات اللي ما عندهمش بيتران تقدر تخدم بالباتور، بصح وشنو تعطيها حقها وتصبر عليها حتى تطلع وتولي لها بهذه النتيجه، فوالا. نخلطوا توجور بشكل دائري من التحت للفوق، من التحت للفوق بلا ما نكسروا لاباري ديالنا كيما قلت لكم. نضيف عليها لا سويت باقي المكونات، نزيدوا لا فارين توجور، ونزيدوا هذاك الكاكاو. قلت لكم لا جينواز تاعنا اليوم انا حنديرها غو شوكولا. ونزيدوا هذاك الباكي تاع لا ليفور شيميك. توجور نغربلوا لي زانغريديون ديالنا باش نتحصلوا على نتيجه مليحه. توجور ونكملوا خدمتنا كما قلت لكم، توجور من التحت للفوق، من التحت للفوق حتى ينسجموا لنا كامل هاد لي زانغريديون، يتخلطوا كامل ويولي لنا خليط موحد، فوالا. هذا تاني سر من اسرار باش لا جينواز ديالكم تنجح لكم. كما قلت لكم توجور الاولاد الدجاج ديالكم يكون دافي، كي تكونوا تحركوا هاد لي زانغريديون ديالكم ما تكسروش لاباري، توجور من التحت للفوق سعفوها، فوالا. حاجه سهله ونضمنوا ان شاء الله النتيجه. توجور كي تكونوا تخلطوا لا سباتول تاعكم سيو حطوها حتى لو فون، باسكو دي فوا تكون لا فارين حاصله وما تبان لناش،
غادي نخلطو غير ليجيرمون من الفوق للفوق، ولا فارين تكون حاطه كامل من التحت. صافي كلا سباتول تاعكم قيسوها حتى لتحت باش تقيسوا كامل لا فارين. كيما راكم تشوفوا معايا هنايا، كيما سبق ليا وقلت لكم انه لو مول ديالي دهنتو كامل بالزبده وسوبودريتو كامل بلا فارين، ودرت له بابي كويسون من تحت باش ما تلصقناش لا جينواز ديالنا. ونفرغوا هذا الخليط تاع لا جينواز ديالنا كامل. والفوغ ديالي بيان سور راني مشعلاتو على لافونس، لا جينواز تحب السخانه تاع لو فوغ، سر تانيك من الاسرار باش تنجح لنا. راني مشعلاتو على 180 درجه. فوالا بعد ما حطينا لاباري تاعنا تاع لا جينواز في لو مول، راني رايحه ندخلها لو فوغ طيب. بالنسبه لا دوغي تاع لا كويسون تاعها، انا توجور مالفا نخدم بهاد لو مول تشد لي 45 دقيقه، ساعه غير باع باش طيب لي هاد لا جينواز. ما نفتحوش عليها كامل حتى يجوزو 35 دقيقه. تقدروا تفتحوا لو فوغ تاعكم وتفاقدوا لا جينواز ديالكم وين طابت وين لحقت في الطياب، وما تقدروا تبيكيوها بان بيك ولا بان كوردون ولا وتشوفوا اسكو نشفت و اسكو طابت. نحطها انايا في الفوغ طيب غير في غردها، ونتلاقاو ان شاء الله بعد ما توجد. كيما راكم تشوفوا معايا هنايا لا جينواز ديالنا طابت. هذا وين خرجتها من لو فوغ وديموليتها. نجو نحيو لها هنايا هاد لو بابي كويسون. فوالا غير بالعقل، راهي سخونه. هدا وين نحيتها من لو مول. فوالا صافو برك حتى يتنحى. هي لو كان بردت تتنحى لي فاسيلمون، مي كوم راني نخدم وهي سخونه يلصق شويه. فوالا فوالا كيما راكم تشوفوا معايا. شوفوا هاد لا جينواز ديالنا كيفاش خرجت لنا ما شاء الله. شوفوا شحال طريه، اون ديغي ايبونج. ميم ريحه الشوكولا راهي دايره حاله، خرجت هايله. عطيتها لكم بمقادير مضبوطه، ان شاء الله تجربوها وتنال اعجابكم. فوالا شوفوا شحال طريه. الوغ كاين بزاف اللي يحب يخلي لا جينواز ديالو تبات ليله كامله باش يبدا يقطعها. هي سي اونكور ميو باش كي نبداو نديكوبيو فيها ما يطيحناش بزاف منها الفتات. فوالا تقدروا توجدوها على لافونس زعما نقولوا لا في، وتخلوها تبات ليله كامله. غدوه من داك ان شاء الله تقطعوها وتتحصلوا على نتيجه هايله. واللي تكون بريسي وما عندهاش الوقت تقدر تخليها تبرد بيان، تبرد كومبليتمون باش تجيها سهله كي تبدا تقسم فيها. نخلي انايا لو غاتو ديالي يبرد بيان، يبرد كومبليتمون، ونتلاقاو ان شاء الله باش نكملوا لا سويت تاع لو غاتو ديالنا كيف. نجوزو نخدمو دوكاتي كيف لا غاناش او شوكولا. عندي هنايا 200 غرام تاع شوكولا، درت ان ميلونج بين لو شوكولا نوار و شوكولا اولي. قسمتها هدايا صغيره كيما راكم تشوفوا فيها باش تذوب لنا تمتم. وهنايا عندي 200 مليلتر تاع لا كريم فريش. فوالا لازم تكون 35% من المواد الدسمه، 35% بلا ماتيير غراس ديالها. فوالا وهنايا عندي كاسرونه، ندير هذاك الكاس تاع لا كريم فريش ونديها تسخن لي بيان فوق الفرن. بعد ما سخنت بيان هذيك لا كريم فريش نجي نضيفها هنايا على الشوكولا، حطوها كامل ونبداو نحركوا فيها غير بالفوي حتى تذوب لنا كامل هذاك الشوكولا اولي والشوكولا نوار. فوالا على بها قلت لكم لازم تقسموا الشوكولا ديالكم دي مورسو صغار باش تذوب لكم تمتم وما تشد لكمش وقت طويل. فوالا غير بالفوي حتى تذوب لنا كامل هاد الشوكولا. فوالا معايا ما بقى لي حتى مورسو. هنايا زدت كيلت باش تفهموني، زدت كيلت كاس واحد اخر تاع 200 مليلتر تاع لا كريم فريش، توجور 35% ماتيير غراس، 35% من المواد الدسمه. بصح جبدتو من الكونجيلاتور خليتها تبرد مده 10 دقائق. لازم نزيدو الكاس الثاني وهي تكون بيان فريش. فوالا لازم تكون بارده. الكاس الاولاني معليش يكون من الفريجيدير، بصح الكاس الثاني لازم تكون بارده باش تحصلوا على غاناش ناجحه وبنينه. فوالا نخلطوهم كامل بالفوي. كما قلت لكم انايا استعملت شوكولا نوار وشوكولا اولي. انا الخيار ديالي هكذا ولو بو ديالي هكذا. اللي حبيت تستعمل في زوج لي 200 غرام تاع الشوكولا نوار تستعمل، واللي حبيت تستعمل شوكولا اولي تستعمل. سي ديغو كل وحده ولو بو ديالها. فوالا كون تقدروا تستعملوا تانيك شوكولا بلون
غاناش تاني بالشوكولا بلون. ان شاء الله مع الايامات الجايين ربي يقدرنا وندير معكم بزاف لي سورت تاع لي غاناش تاع لي كريم. نديرو كيك ديزاين كيف ان شاء الله، نوريكم كيفاش تغلفوا لي كيك تاعكم بلا باتا سكر، كيفاش تخدموا لي موتيف ان شاء الله مع الايام القادمه وربي يقدرنا ان شاء الله. فوالا لا غاناش تاعنا راهي واجده. دوكا نغطو كيف هاد لا غاناش او شوكولا ديالنا بالبابي فيلم. فوالا نغطوها مليح، لازم نغطوها اون كونتاكت تكون ملامسه لو بابي فيلم ديالنا باش ما يدخلهاش الريح، وثاني باش ما دير لنا حتى كروت، ما دير لنا حتى قشره. نغطيها كامل اون كونتاكت. كيما راكم تشوفوا معايا بعد ما غطينا لا غاناش ديالنا بلو بابي فيلم، على بالكم بلي راني رايحه نحشي بها لو كيك ديالي. الوغ اللي حبت تخدم بها وهي هكذايا تحطها مده نص ساعه في الفريجيدير حتى تحكم شويه روحها، ابخي تعمرها في لابوشادوي وتخدم بها. باغ كونطخ انايا قلت لكم راني حابه ندير اون غاناش او شوكولا مونتي، يعني راني راح نطلعها بالباتور. ما نقدرش نطلعها وهي في هذه المرحله هذه، لازم نصبر عليها ماكسيموم 2 سوايع ونص ولا حتى 3 سوايع هكذاك باش تروبوزي لي بيان وتشد روحها. نحطها انايا في الفريجيدير مده 3 سوايع هكذاك، كي تشد روحها ان شاء الله نكملوا الخدمه ديالنا. خليت لا غاناش شوكولا ديالي ريحت بوندون 2 اور دمي، خليتها حوالي 2 سوايع ونص، شدت مليح روحها، جبتها من الفريجيدير وهنايا راني رايحه نطلعها بالباتور. بسم الله، نبداو نطلعوها بالباتور بلا بروميير فيتاس باش نتحصلوا على اون غاناش مونتي. فوالا غير بالعقل روحوا معاها بالعقل تطلق روحها فاسيلمون. فوالا كي تتفتح هكذا نزيدو في لا فيتاس. ضربوها مليح باش تطلع لكم بيان. بعد ما طلعنا هاد لا غاناش هنا كيما راكم تشوفوا معايا عندي لو كولي دو فريز خدمته في الدار. فوالا بزاف ساهل. نزيدو على لا غاناش ديالي باش يعطيني نكهه بنينه. هادشي اختياري سي فاكولتاتيف، اللي حبت تنكه لا غاناش تاعها تنكهها، واللي حبت تخليها سامبل تخليها. تقدروا ديروا لو كولي دو فرامبواز، تقدروا ديروا نيمبورط كيل كولي تاع نيمبورط كيل فروي. فوالا واللي حبت تخليها سامبل تخليها سامبل. انا حتزيد لي في البنه. فوالا ونواصلوا نخلطوا. فوالا لا غاناش ديالنا او شوكولا كيما قلت لكم درناها شوكولا اولي وشوكولا نوار وعطرناها بلو كولي دو فريز، راهي واجده. شوفوا النتيجه اللي تحصلنا عليها. دوكا انا نروح نحطها في اون بوشادوي جوتابل ونرجع معكم. كيما راكم تشوفوا معايا هنايا جبت لا جينواز ديالي او شوكولا اللي خدمناها كيف بعد ما خليتها بردت مليح، بردت كومبليتمون. كيما قلت لكم لازم تبرد ولا تبات ليله كامله باش كي نبداو نديكوبيو فيها تجينا سهله وما تتعمرناش بالفتات. وهنايا جبت الموس هدايا تاع المنشار، الموس تاع الخبز، ونبداو نقسمو في لا جينواز ديالنا. اول حاجه اللي حبت تخدم بالمسطره تخدم، فوالا اللي حبت تعين. انا راني هي ميزاني مولفه نخدم هاد لو ستيل تاع لي غاتو، الوغ نقدر نعرف ابري كيفاش يجوني هاد لي ديسك. فوالا شغل ترسموا برك تعينوا وين راكم رايحين تقسموه. فوالا ونبداو نقسموا لو غاتو ديالنا. بسم الله. فوالا هكذا نحصلوا على الديسك الاولاني. حاجه سهله كيما قلت لكم عينوا برك باش ما يجيكمش معوج. فوالا قسمت لو ديسك تاعي الاولاني، شوفوا شحال جا خفيف، جا هايل ما شاء الله. نكملوا كامل بطريقه بنفس الطريقه، نقسموا ديسك الثاني والثالث. فوالا ونشوفوا لو غاتو تاعي كومبيان دو ديسك يخرج لي. اي فوالا هم ليك لي انغريديون دوكا تيكلي رانا رايحين نطلعوا بهم لو غاتو ديالنا. اول حاجه كيما راكم تشوفوا معايا هنايا هذيك لا جينواز اللي قسمناها على شكل لي ديسك. هنايا عندي سيرو، وجدت ان سيرو سامبل باش نمبيبيو لا جينواز ديالنا. طلعته بنص كاس سكر وكاس ما. فوالا خليته يغلي، بعد ما بدا يغلي حسبت له 8 دقائق وطفيت عليه. هنايا عندي شويه جوز سي فاكولتاتيف، كل واحد يديكوري لداخل ولا يفوري لو غاتو ديالو باش حب. هنايا عندي هذيك لا غاناش او شوكولا اللي درنا لها لا روم تاع لو كولي دو فريز. وهنايا طلعت كونتيتي صغيره تاع لا كريم او بور. استعملت 200 غرام تاع الزبده
لازم تكون طريه. درت لها 3 مغارف كبار تاع ماكله تاع السكر كلاص، طلعتهم بالباتور، ابري نكهتها بلا باتاغون تاع الشوكولا. فوالا طريقه بزاف سهله. بسم الله نبداو نديرو لو مونتاج لو غاتو ديالنا. فوالا اول حاجه نديرو شويه كريم باش كي نحطو الديسك ديالنا ما يبقاش يبوجي، الديسك تاع لا جينواز. فوالا هكا قسمه يلصق لنا برك. وهنايا نجيب توجور لو ديسك اللي كان في لو غاتو هو الفوقاني، الوجه تاعو الفوقاني. فوالا باسكو ابري رانا رايحين نقلبو لو غاتو ديالنا باش الوجه ديالو يجي شباب. نحطوها في لو ميليو وبيان سور نبداو نشربو لا جينواز ديالنا كيما اي جينواز. لازمنا نبيبيوها بيان باش لو غاتو ديالنا ما يجيناش ناشف. بسم الله. ان غاتو تري فاسيل ا فير، بزاف ساهل. ميم لي زانغريديون ديالو حاجه قليله ماشي بزاف، غير مكلف. كل واحد يقدر يخدم لو غاتو ديالو بلي زانغريديون اللي يواتوه. انا عطيت لكم الفكره وانتم تقدروا تبدلوا، تقدروا ديروه سامبل كامل يا لو كان غير بلا شونتيي. فوالا نبداو دوكا نديروا له هذيك لا كريم او بور، ديروها كامل هكذايا في الحواف. بالنسبه لا كريم او بور اللي يحب يعوضها بلا شونتيي يعوضها، ولا كريم موسلين ولا الحاجه اللي قدرتوا تخدموا بها اخدموا بها. فوالا نديروا لها هكذايا ان سيركل. دوك نقول لكم علاش درناه لها. فوالا صاير داير كامل. وهنايا عندي هذيك لا غاناش ديالي، تقبت لا بوشادو ديالي ونجي هنايا نضيف لها كامل في لو غاتو ديالي. درنا هذيك لا كريم او بور باش كي نبداو نديرو لا غاناش ديالنا ما تخرجناش في لي كوتي. فوالا باش كي نديرو لو مونتاج ما يخرجناش. فوالا بهذا الشكل، حاجه سهله. وبداو نشوها غير اون كويير ولا اون سباتول ولا اي اداه تقدر تعاونكم. نمشوها كامل باش لو غاتو ديالنا ما يجيناش ناشف. وهنايا في هذه المرحله كيما نقول لكم توجور حاجه اختياريه لا ديكوراسيون، حنفتتلو شويه جوج. تقدروا ديروا دي فريز، تقدروا ديروا بانان، كوم تقدروا ديروه سامبل. فوالا كل واحد واش عنده وكل واحد الشيء اللي يقدر عليه. انا كان عندي في الدار حبيت نديرو كلمسه يزيد لنا في البنه، وما كي تكونوا تاكلوا في المورسو ديالكم تجيكم هذيك القرمشه. فوالا بعد ما وجدنا الديسك الاولاني جبت انا هنايا هاد لو سيرسو. فوالا باش نكمل ندير به لو مونتاج تاع لو غاتو ديالي. فوالا ونكمل بنفس الطريقه هكا باش تشوفوا بيان. فوالا كيف كيما قلت لكم نكملوا بنفس الطريقه. نزيدوا طبقه ثانيه جينواز، كريم او بور، لا غاناش، ونواصلوا بنفس الشيء. فوالا سيو حطوها سوا فوق لو غاتو تاعكم باش ما يجيكمش مايل ومعوج. فوالا وواصلوا بنفس الطريقه. توجور امبيبيو لا جينواز ديالكم. فوالا باش ما يجيناش لو غاتو تاعنا ناشف. ان شاء الله تكون تبان لكم بيان في الكاميرا. فوالا هي اللي حبت دير لو مونتاج تاعها سون سيرسو تقدر دير، اللي ما عندهاش معليش تقدر تدبر راسها تخدم غير بالعقل حتى ينجح لها وما يجيهاش مايل. فوالا بعد ما شربناه نزيدو بلا ميم ميثود لا كريم او بور. توجور نبداو من لي كوتي كيما الطريقه الاولانيه سوا صاير داير حتى نكملوه كامل. فوالا هنا ناقص شويه. فوالا لا ميم ميثود. نزيدو طبقه تاع لا غاناش كيف بنفس الشيء. فوالا حتى نكملو كامل لو مونتاج تاع لو غاتو ديالنا. فوالا نمشوها ليجيرمون بلا كويير باش نقيسو كامل لي كوتي. وين ما قسناش كامل نمشوها باش نقيسو لي غاتو تاعنا. فوالا ونزيدو جوز كيف بنفس الطريقه لا ميم ميثود كيما في الديسك الاولاني.
فوالا نكمل انايا قلت لك لو مونتاج تاع هاد لو غاتو ديالي. انا حنكملو بنفس الطريقه كيما خدمنا الديسك الاولاني والديسك الثاني، ونرجع معكم ان شاء الله. كيما راكم تشوفوا معايا هنايا بعد ما كملت لو مونتاج تاع لو غاتو تاعي كيف لو ديرني ديسك تاع لا جينواز استعملت فيه نفس الطريقه لا ميم ميثود ام بي بي تو بالسيرو، شربته مليح بالسيرو، درت له لو تور تاعو بلا كريم او بير، زدت له لو تور تاعو تانيك بلا غاناش، ودرت له هنايا كولي دو فريز باش يزيد لي في البنه. فوالا هادشي اختياري، ودرت عليه شويه جوز الكميه الاخرانيه اللي بقات لي من الجوز. وهنايا نجو نغلقوا لو غاتو تاعنا كيف الديسك الاخراني هاوليكاو معايا توجور تشربوه ا لونفير. فوالا ديري له السيرو تاعو ا لونفير هكذا، شربوه مليح ونغلقوا لو غاتو ديالنا من الفوق. فوالا كيما راكم تشوفوا معايا هنايا شربتها مليح. فوالا ونغلقوا لو غاتو ديالنا من الفوق. فوالا اضغطوا غير شويه فوالا ليجيرمون باش يحكم بلاصتو. فوالا غطيت لو غاتو ديالنا هنايا بلو بابي فيلم، واني راح نحطو مده نص ساعه في الكونجيلاتور حتى هذوك لي كريم يشدو كامل روحهم باش يجينا التزيين ديالو ولو ليساج ديالو يجينا ساهل. فوالا نحطو هنايا في الكونجيلاتور مده 30 دقيقه كيما قلت لكم باش يشد روحو، ونروحو نطلعو لا كريم شونتيي كيف كيما راكم تشوفوا معايا لهنايا رانا رايحين نطلعوا لا كريم شونتيي كيف انا حنطلعها ايباس، لازم تكون ثقيله. لي كريم اللي نغلفوا بهم هاد لو ستيل تاع لي غاتو لازم يكونوا ثقال. فوالا وهاد لا كريم شونتيي تقدروا تعوضوها تانيك بون كريم او بير، تقدروا تغلفوا لو غاتو تاعكم بلا كريم او بير كريم الزبده، كوم تقدروا تغلفوه تانيك بون غاناش. فوالا كل واحد او لو غو ديالو. هنايا راني دايره كاس ونص تاع لا شونتيي، وهنايا عندي كاس حليب بارد. كما قلت لكم انا حابه نطلعها ثقيله شويه. فوالا وهنايا راح ندير لها غير شويه على راس المغرفه، ما نكترش بزاف. كولورون جون لو غاتو تاعي انا حابه نديرو بالجون. فوالا نخلط ونشوف لا كولور اللي راني رايحه نتحصل عليها. انا راني درت غير شويه باش ما يجينيش بزاف فونسي. الا لقيتو كلير نزيد له شويه ونشوف الدرجه اللي راني نحوس عليها. فوالا نخلطها مع الاول غير هكذايا باش ما تبداش تطير، ونطلعوها بالباتور. بسم الله. الشونتيي ديالي بعد ما طلعتها خيرت لها اون كولور تري كلير، ان جون كلير، اون كولور بزاف شابه. فوالا ما كثرت لهاش بزاف. نحطها انايا في اون بوشادوي ونواصلوا الخدمه ديالنا. كيما راكم تشوفوا معايا هنايا جبت لو غاتو تاعي من الفريجيدير، وهذيك لا كريم شونتيي اللي طلعتها ايباس شويه ثقيله شويه درتها في اون بوشادوي جوتاب، ونبداو نخدموا لو غاتو ديالنا. برك وشنو ملاحظه صغيره، خلوا لو غاتو ديالكم يبرد مليح في الفريجيدير. انا لا كريم شويه مازال ما شديتش روحها باسكو عندي سخانه في لا كويزين. فوالا ونبداو نديرو كامل لو تور تاع لا كريم شونتيي في لو غاتو تاعنا، ندوروها كامل داير بهذا الشكل هدايا. نبداو توجور من تحت ندورو. فوالا نزيدو اون دوزيام كوش حتى نغلفو كامل لو غاتو ديالنا بهذا الشكل هذا. فوالا حتى يتغلف لنا كامل. توجور كملوا توجور بلا ميم فاصون، مشوا كامل يدكم. فوالا غلفوه كامل حتى يتغطى كامل لو غاتو ديالنا باردون بلا كريم شونتيي. فوالا نعمروه كامل. نحطوها بيان نستوها مليح باش نفاسيليتيو لاطاش ونعاونو روحنا في الخدمه ديالنا. فوالا وين ما قصتش كامل نديرو نتوكا دوكاتي كي ليسيو انا حنقيسو كامل لي كوتي. فوالا نكملو كامل بنفس الطريقه. فوالا حتى يتغلف كامل ونبداو نليسيو كيف ان شاء الله.
فوالا بعد ما غلفت كامل هاد لو غاتو ديالي دوكا تيك ندوزو ليتاب تاع لو ليساج. قبل هاد الشيء جبت هنايا اون ليسوز ولا كوبات كبيره ولا كل وحده تخدم بواش عندها والحاجه اللي تساعدها. وهنايا فيها ان ريسيبيون درت ماء سخون. دوك تشوفوا علاش درت هذا الماء سخون. فوالا بسم الله ونبداو ليسيو توجور لا ليسوز تاعنا نحكموها هكذا دو سو كوتي ونبونشيوها لا لو غاتو تاعنا ونبداو ندورو ونبداو نمسحو غير ليجيرمون. فوالا حتى يبدا يتليسا كامل لو غاتو ديالنا بهذا الشكل. فوالا نحي الزياده كامل في طبسي ولا في ريسيبيون واحد اخر. ولا بعد ما بدينا ليسيو لو غاتو تاعنا نعاود نجيب هنايا هذيك لا ليسوس تاعي ونغطسها ديريكتومون في الماء سخون وبلا نمسح بلا ما نمسحها هكذاك ونعاود نجوز باش يتليسنا بيان. فوالا دي لا ميثود باش تعطينا ان بون ليساج. فوالا توجور نمسحو هكذا نجبدو هكذا هاهم لي كوش جبت كامل تاع لا شونتيي نحيه نحطو فيه تبيسيه ولا نمسحو بيان ما تخرجوش كامل ونعاودو نشمخو هاد الكوبات ديالنا غير في الماء سخون ليجيرمون. فوالا نقطروها مليح ونعاودو نجوزو ونمسحو باش يتليسنا بيان هاد لو غاتو ديالنا. فوالا وين راكم تشوفوا باغ اكزومبل هنايا وين ما كاش لا كريم نعاودو نديرو لها كونتيتي تاع لا كريم. فوالا باش نغطيو كامل لي روتوش هكذايا. وين عاود تمحلنا كامل وبانت لا جينواز نعاودو نديرو دي روتوش خفاف هكذا ونعاودو ليسيو ونكملو توجور بلا ميم ميثود حتى لو غاتو تاعنا يولي مليسي مليح والشكل ديالو يولي شباب. توجور مازالني مع لو ليساج تاع لو غاتو ديالنا كيما راكم تشوفوا مازال ما كملتوش. هنايا عندي كالكو روتوش نبداو نسقموه شويه من الفوق. هاد لي غاتو صح شابين وكامل وبنان مي بصح فيهم شويه خدمه لي لاير كيك لي كيك ديزاين فيهم خدمه سورتو لا توش فينال. فوالا الواحد يروح معاهم غير بالعقل حتى يتحصل على نتيجه مليحه. فوالا غير بالعقل نحو لهم كامل الزايد توجور بلا سباتول ونخدمو غير بالعقل حتى نوصل لوين راني حابه. فوالا وهاد لي غاتو ننصحكم كي تكونوا تخدموا فيهم لازم تكونوا في مكان بارد شويه باسكو لي كريم يبداو يذوبوا رانا مع السخانه سي نورمال. فوالا نحيو كامل الزياده غير بالعقل حتى نفينيوه كامل. فوالا نكمل نفيني كامل لو غاتو ديالي ونكمل ليسيه ونجوزو كيف لا ديرنيير ايتاب اللي هي مرحله تاع لا ديكوراسيون. فوالا كيما راكم تشوفوا معايا هنايا بعد ما ليسيت لو غاتو ديالي درت له هنايا دي روزا صغار بلا كريم شونتيي وهنايا عندي دي موتيف خدمتهم بلا باتا سكر. فوالا بالنسبه لي فلور خدمتهم بالمول بيان سور كيما راكم تشوفوا معايا. وهاد لي موتيف الاخرين ما كانش متوفر عندي المول الوغ خدمتهم بيدي. نبداو نديرو لا ديكوراسيون ديالنا كل وحده كيفاش ديكوري كل وحده ولو غو تاعها وكل وحده كيفاش تشوف لو غاتو ديالها. فوالا نديرو هكذا اون توش سامبل صغيره. قلت لكم هاد لو غاتو هدايا تام اونفون لو تام ديالو تاع اطفال تاع دراري صغار بين روزاس وروزاس ونحط اون فلور شغل اون كورون شغل تاج. فوالا فوالا كيما قلت لكم بالنسبه لا ديكوراسيون كل وحده ديكوري كيما تعرف وكيما تحب. فوالا هنايا كيف دراسيت شغل ليجيرمون عينين صغار وهنايا خدمتهم بلا باتا سكر ما كانش عندي المول ديالهم ماشي متوفر عندي الوغ خدمتهم بلا باتا سكر وحدي وكولوريتهم اون نوار. فوالا نزيدو نديرو العين الثانيه حاجه خفيفه هكا تاع اطفال يفرحوا بها. بون باش نديرهم على استقامه واحده ما نديرهمش معوجين. فوالا
الاشكال هادوما بزاف ساهلين، لا غير خدمتهم غير بيدي وكولوريتهم. فوالا نكملو. هنايا خدمت، حبيت نخدم ان بتي كور، خدمته بيدي تانيك. فوالا كانوا عندي كامل لي ملتحم، بصح مع الخدمه يروحوا دي فوا يتبحروا لنا. فوالا درتو على شكل النيف. فوالا كيما راكم تشوفوا معايا، حبيت نخدم شغل ان بتي بوسان. وهنايا خدمت لي بات كيما قلت لكم، كيف بلا باتا سكر، لونتها اورانج، ما باليش في الكاميرا كال كولور غيتبان لكم. خلطت في لا باتا سكر كولورون شويه جون وشويه روج، تحصلت على الاورانج. فوالا نحطوهم هنايا. فوالا بلاصيوهم بيان باش ما يبوجيوش. نسيو نحطوهم ديريكتومون باش البوبو نتاعنا ما يخرجلناش معوج. فوالا توجور مازلنا مع لا ديكوراسيون تاع لو غاتو دانيفرسير ديالنا. وهنايا عندي نيميرو 1 نحطو هكذا في الوسط. فوالا كل واحد كيفاش يديكوري بطبيعه الحال، هكذا باش يشد لنا بيان. هاوليك لو غاتو ديالنا بعد ما وجد في الشكل النهائي. كما شفتوا معايا خدمت اون فاسون تري فاسيل، ميم لي زوتي ولا الماتيريال تاع هاد لو غاتو اللي خدمت به، خدمت بماتيريال متواجد في كل بيت، ما حبيتش نصعب باش الاخوات اللي عندهم تاويل قليل يقدروا تانيك هما يخدموا لولادهم ان غاتو ويفرحوا به. وفي لي فيديو الجايين ان شاء الله نزيد ننوع لكم في لي تيب دو فوراج، ننوع لكم تانيك في لي ميثود كيفاش نخدموا هاد لي لاير كيك اي لي كيك ديزاين. فوالا نتمنى ان شاء الله ينال اعجابكم. هذه هي لا فيديو تاعنا تاع نهار اليوم، ان شاء الله تكون نالت اعجابكم. الى عجبتكم ما تنساوش ان جيم اي ان كومونتير ميم بارطاج. فوالا وكليكيو سور لا كلوش باش يوصلكم كامل جديد ديالي. نتلاقاو في فيديو جديده ان شاء الله مع وصفه جديده. مع السلامه.